السلام عليكم اصدقاء، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد واخا غبرت عليكم. المهم اليوم ان شاء الله تشوفوا شنو وقع في مباراة المغرب الفاسي ضد نظيره الوداد الرياضي البيضاوي، ونشوفوا الاجواء كي دازت. واخا واحد الاجواء ما نقول لكمش هي كبيرة بين الجماهير، ولكن تنظيميا فاشلة بزاف، ومسؤولين ديال المدينة راهم في واحد السبات اللي عميق وعاجبهم الحال وفرحانين. فاس ها هي فاس عايشه، مالنا حنايا؟ كيقولوا لنا هكا بصريح العباره. اما واحد التذاكر باش اقتنيناهم راه نخلي لكم فيديو. شو صاحبي، والله لا حول ولا قوة إلا بالله. تكون المدينة كبيرة هكا، عارفين الملعب صغير، خصنا نمشيو مع الأحكام ديال الضرورة اللي كتقتضي علينا، ولكن نديرو التسيير. راه لا يعقل فاس كاسم كمدينة كبيرة تكون فيها هاد الهمجية هذا وهاد التسيير الفوضوي. واحد الحاجة اصلا وقعت وبقيت مصدوم منها وما فهمتهاش. ومهم الحمد لله اللي بيناتنا واحد العلاقة اللي كبيرة واخويه مع اي جمهور كيحترم الدين، واخا كيوقعوا شي انفلاتات في شي لعيبة ولا هذا. وكاين اللي عايش ثقافة الالتراس، راه فاش تيشوفك ماشي produit وسط مدينته، كاين اللي عايش ديك الثقافه. انا كواحد شوف كنتمي للمغرب الفاسي وكنتمي الشعار واللوغو ديال ال Fatal Tigers، ولكن ما عايش الالتراس. واحد اخر كيشوف الالتراس كان كيقول لك وفاس داونا ال produit، ولا في كازا مشاو ال produit مع الوداديين. ومهم انا ما كنجبدش الفتنه، لا للفتنه، ولكن راه الخاوه ديالنا كبير على هادشي هذا. دو انفلاتات صغار ديال ثلاثة اربعة الناس كتوقع، اما خاوه خاوه كاينه والحمد لله. انا قلت لكم باب تفتحات الامن عارف شنو هو. باب تفتحات بين جوج الجماهير مختلفة، المغرب الفاسي والوداد الرياضي البيضاوي، تفتحوا لهم باب واحد. واخا مشات الناس البرديله شو حالتنا كيولينا احسن خاوه. عشا معاكم في الدخلة يا راجل، الله يعزك، تحياتي. شو الصندال، شو هاد اللعيبة هادي، شو هادي اصاحبي، راه العامه. حنا ما تنجيوش بلا وراق، تنجيو بلا وراق ما تيخليوناش ندخلوا. ها هي وراق. منعونا نمي الله. ماشي ينعم. من هنا، ما عرف منين جايين وما تيخليكش تدخل بوراق. اه انت ولد المدينة ما خلاكش، ماشي هذا وماشي تفتحات، راه بزو عليهم الجماهير البيضاوية بزات عليهم. ومع الدفع ديالنا حنا كنا قلالين صراحة في ديك الباب، المصاويين كانوا قلال، ولكن كنا ماشي ما كناش، ولكن الاغلبية اللي تحكموا في ديك الباب كانوا الجماهير البيضاوية. حتى هذيك هي الباب اللي غيدخلوا منه، هذاك هو كتسمى ال virage ديالهم اللي غيدخلوا منه، وما حلولهمش ووقعوا واحد هذا. وانا راه مشات لي سبرديله معاهم، قوت لي وقع واحد الزطين مشات لي سبرديله غير بحجة ديال المهم واحد السيدة مسكينه التدافع بغيت نحامي عليها، وقع داكشي ما عجبنيش. انا راه ما كيعجبنيش داكشي، راه ال terrain اللي كان هكا راه مو كيصافي زعما ما نبغيهاش. وبالنسبة للامن، طريقه التسيير فوضوي، وتحية للسلطات البلاد، ولكن طريقه التسيير فوضوي. حاطين لك واحد الباب خصك دوز منه هكا، شنو هي يا عبد الله اصاحبي؟ راه ديروا جوج ممرات، واحد يدوز من هنا وواحد من هنا والثالثه، وحلوا الباب ثلاثة السوايع وهذا. وكاين اللي جا دخل بكري. ولكن نتوما حاولوا تخدموا على طريقه دخول الجماهير تكون سلسه اكثر فاكثر. ما نطولش عليكم وخليكم مع ال vlog، ومرحبا بالجماهير الوداديه في مدينتهم الثانيه، ومرحبا بينا عندهم حتى هما كيرحبوا بينا. مرحبا باي جمهور كيحترم المدينة وكيقدر المدينه، وحنا راه كذلك شوف راه كلشي كيقولها فينا فاش كيعاشرنا، فاس رجوله الحمد لله. ونخليكم مع ال vlog وشكرا لكم، ما تنساوش اشتراك like commentaire وتبارك الله عليكم. كنت نموت والله الا كنت. مهما تكونوا فينا. قولوا مربوحه ان شاء الله. Küfrüsüde. كلام الناس ونجيبوها دقة دقة. كشكل البداية. كلشي سكران صادم، مراقبة متعصب، مراقبة ما ترعبش، المينوط هو اللي يحكم. الصفرة كانت تعبان. رماد الصفا يا ربي وانصاف، رماد الصفا يا ربي وانصاف، يا من كنا نتفكر، يا من العزم اللي كنا صغار، يا الدمعة تسيل يا ربي وانصاف، رماد. وديروا إصلاة السير يا لطيف ولينا. شوف اصاحبي شوف. كتيب باش تكون عندك vestiaire مقسوم mixte هكا بين الماس والوداد، صافي خص السلطات يكونوا عطيكم واحد الشابو اللي كبير، ولكن التنظيم فريه بزاف بزاف. ها هو جنب الوداد كتمشي به. فرقة مصاوية غير كون عشقك غيتيا، فرقة مصاوية غير كون عشقك غيتيا، عشقك رجال كبار في الكرة تزول، تاريخ مدينة فاس حضارة العالم، سافانا ماجيكا. بلاتي 3 points ان شاء الله، ان شاء الله. عليك يا رسول الله، يا ربي يا ربي 3 نقط. وشنو صار في المارون؟ الحكاية اللي 4 سنين ويقولوا دوادو، البارح بداو التانيين ولاو يقولوا راح نخسر. C'est un public معروفين. والسالات سالات صافي، ولا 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 صاحبي. وي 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 وي، حماق هذا صاحبي، شحال مازال ما عرفناش. خروج ولا شي، خلينا في الماتش، خروج. عزيزة وغالية على وام ان شاء الله رزايا. المهم هذه هي نتيجة المباراة وهنا تسالوا ال vlog. الحمد لله خدينا 3 نقاط. تشافوا ال vlog الجاي، تبارك الله عليكم.